السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم يا باشمهندسين المستقبل في حلقة جديدة من سلسلة تعليم أساسيات البرمجة بلغة السي بلس بلس. النهاردة هنتكلم عن حاجة بسيطة بس مهمة جدا لأي مبرمج، وهي التعليقات أو الكومنتس. تعال نفهم يعني إيه كومنت وليه بنستخدمها وإزاي تفرق معانا في كتابة الكود. تعال نشوف السلايد بتاعت الجزء النظري قبل ما ندخل على الجزء العملي. بيقول لي what are comments. أول حاجة، الكومنت بكل بساطة هي سطور بنكتبها جوه البرنامج جوه الكود، بس المترجم أو الكومبايلر بيتجاهلها تماما لما بيشتغل البرنامج أو بيحصل له execution. يعني بكل بساطة مش بتتنفذ، وإن كل هدفها الوحيد إن هي تشرح الكود للإنسان مش للكمبيوتر. عندي نوعين من الكومنتس، السنجل لاين كومنت والمالتيبل لاين كومنت. هنعرف الفرق ما بينهم دلوقتي في الجزء العملي. تعالوا كده نعمل جملة طباعة بسيطة، وإني برحب باليوزر، أقول له welcome user، وبنهي السطر بالسيميكولون. تعالوا كده نشوف نتيجة الرن دي ظهر معايا إيه؟ welcome user. طيب، زي ما تعرفنا عن السنجل لاين كومنت، فبالتالي بعمل دبل سلاش وبعرف الكومنتس اللي أنا هكتبه أيا كان تعريف المفيد للكومنتس. وممكن أجي قبل السطر أكتب برضو الكومنتس. طيب كده اتعرفنا على السنجل لاين. تعالوا كده نعمل جروب من الكومنت. فمجرد إن أنا أعمل سلاش والأستريسك هو كملها لي، لكن في البداية إن أنا بعمل سلاش أو النجمة بمعنى صح، وبنهي بالنجمة بعد كده سلاش. بالتالي أنا عملت جروب من الكومنت، يعني ما بداخل المالتي كومنت دول مش هيترن معايا حتى لو كان سنجل كومنت لسطر واحد. طيب تعالوا كده أكتب له مثلا hello user welcome to the simple app. طيب هسمع دلوقتي حد يكتب في الكومنتس، لا كومنت اليوتيوب مش كومنتس الفيجوال، هيقول لي طب ما انا لو دوست ران هيظهر لي الكلام ده كله. طيب تعالوا كده نران. طبعا لي ايه ويلكم يوزر اللي هي الجمله الاساسيه اللي انا قلت له في البدايه اطبعها. تمام تمام. هنسمع برضو راي واحد في الكومنتس اليوتيوب يقول لي طب انا ممكن اكتب مثلا hello user welcome the documentation my app. هنا حصل كارثة كبيرة. هنا بيقول لي identifier hello، يعني واكسبتد للويلكم، وانت هيتعامل ما بين الدبل كوتيشن ان هو string، فلخبطة كبيرة جدا، ولو رنيت هيشتمني الكومبيل. طيب نرجع للي كنا بنتكلم فيه.
why used comment. ليه أنا بستخدم الكومنت؟ أول حاجة توضيح الكود. توضيح الكود معايا، تخيل أنت أو غيرك رجع بعد فترة للكود أو المشروع بتاعه، كتابتك للكومنت هتخليك تفهم أسرع التاسك أو الفانكشنز اللي أنت كاتبها بتعمل إيه أو ليه وجودها هنا في الجزء ده تحديدا. ببساطة معايا هتسهل عليك إنك تفتكر كل تفصيلة في الكود بتاعك إيه لازمته. تاني حاجة تنظيم المشاريع. تخيل معايا برضو إنك شغال مع واد وعرابي ونوار ومروان وأحمد، كلكم في نفس التيم وفي نفس المشروع أو البروجكت، كل واحد منكم ماسك تاسك ومحدش عارف مين اللي كتب الفانكشن دي أو اللي ماسك التاسك المعينة في المشروع. فبالتالي الكومنتس هتساعدكم جدا في توضيح مين اللي عمل المهمة دي أو التاسك في البروجكت. تالت حاجة إلغاء مؤقت. يعني إيه إلغاء مؤقت؟ إلغاء مؤقت أحيانا بيعمل كومنت أوت للجزء الكود اللي عايز ما يظهرش. زي مثلا أنا مطلوب مني كل يوم أعمل 100 سطر طباعة، فأنا قلت هعمل فانكشن أسهل. تمام، كلامك صحيح. الفانكشن دي كل يوم هل هتكتبها؟ أكيد لأ. فجت فكرة الكومنتس إن أنت ممكن تعمل لك كومنت أوت للفانكشن دي، وتيجي وقت ما تحتاجها تشيل الكومنتس من عليها. تعالوا نفهم الكلام ده كله اللي احنا قلناه. طيب تعالوا كده نرن البرنامج البسيط ده، ومش مطالب عليك إنك تفهم ولا سطر منه، لأن إحنا هنشرح كل حاجة بالتفصيل في دروس قادمة إن شاء الله. تعالوا كده نشوف الأوت بوت اللي هيطلع من البرنامج ده. ظهر معايا إيه؟ زي مثلا إن أنا كتبت الإيدج 18 والجي بي إيه 3.4. طيب زي ما اتكلمنا التوضيح الصحيح للكود. سي قلت مثلا create variable مثلا to storage مثلا ده page مثلا. عملت ايه؟ قلت له clear variable to storage GBA. بعد كده قلت له مثلا print the age. هنا print the GBA. مع العلم ان كل ده مش بيحصل بالوصف بس، تمهيدا ان انا اعرف يعني ايه توضيح الكود الصحيح. طيب انت قلت لي في توضيح صحيح، هل في توضيح خاطئ او سلبي زي ما في توضيح ايجابي؟ ايوه، ممكن بدل السطر ده اقول له بالعربي كمان، يعني حتى مش هقول له بالانجليزي، اقول له عملت متغير اسمه ايه مثلا. عملت متغير اسمه جي بي اي. هنا طبع العمر. هنا طبعت المعدل الدراسي. طيب
بذمة الله ده يرضي ربنا؟ يعني أنا عامل الكومنت علشان أترجم اللي أنا كتبته؟ أكيد لأ. فده حاجة سلبية أو استخدامات الكومنت السلبية. تعالوا نشرح الفانكشن اللي احنا اتكلمنا عليها، اللي هي بتطبع أكتر من جملة طباعة. ممكن نكتب void say welcome ومثلا وليكن إن هي بتطبع welcome 5 مرات. زي ما انتم مش شايفين البادي بتاع الفانكشن بتاعتي وظيفتها ان هي تتبع ويلكم 5 مرات. طيب التاسك بتاعتي دي اني باجي كل يوم اكريت فانكشن، هو ما بيحصلش بس تخيل معايا انه بيحصل. فكريت فانكشن بتعمل لي الوظيفة دي كل الستيتمنتس اللي كاتبها. تعالوا كده نشوف ازاي تجربة الغاء مؤقت للكود بيسهل عليا برضو جزء من الوقت. زي ما قلنا ان انا باجي كل يوم الشركة او بفتح اللابتوب الزرار بتاعي واكتب الفانكشن دي كل يوم، وباجي في اخر اليوم واعمل ديليت ليها. طيب نرجع كده، ممكن اعمل كنترول وحرف الزا تعمل لها ايه؟ كومنت، يعني مش هتترن. طيب نرجع كده ننده عليها say welcome وندوس run. قال لي ايه؟ welcome 1 welcome 2 welcome 3 welcome 4 welcome 5. طيب تعالوا زي ما قلنا نعمل لها ايه؟ كومنتس، كنترول وحرف الزا. كده بالتالي وفرت عليا ان مش كل يوم هاجي اكريت الفانكشن دي من اول وجديد. هو بمجرد ان انا حشت الكومنتس خلاص استخدامها صحيح معايا. زي ما اتكلمنا بيست براكتس ان احنا نكتب تعليق يكون مفيد فعلا، مش سلبي، مش بشرح الحاجة نفسها. لا بالعكس، ممكن اكتب الفانكشن او التاسك او اللاين ده بيعمل ايه، ما اشرحش حاجة واضحة جدا زي ما جربنا في فكرة الفاريبلز. استخدم لغة بسيطة وسريعة الفهم، وما تكتبش مثلا بالفرانكو، ما تكتبش بالهندي، ما تكتبش بالصيني، اكتب لغة كل التيم بتاعك يفهم. حدث التعليقات لو كانت الكود اتغير. في حالة مثلا انت غيرت حاجة في الكود كنت كاتب لها كومنت، هل انت هتغير البادي الكود وهتسيب الكومنت؟ يعني لو الكود ده البروسيس بتاعته ان هو يجمع، وانت كاتب او شارح في الكومنتس ان هي بتجمع، وجيت عدلت البروسيس دي وخليتها بتطبع، هل هتسيب الكومنت زي ما هي؟ اكيد لا. وده كان شرح بسيط وسريع عن الكومنتس في سي بلس بلس. افتكر دايما ان الكومنت مش رفاهية، دي أداة بتخلي كودك منظم واحترافي. لو استفدت من الفيديو ما تنساش اللايك والاشتراك في القناة عشان تكمل باقي سلسلة أساسيات سي بلس بلس. كان معاكم محمد فيصل، وإلى اللقاء في درس قادم إن شاء الله.